السلام عليكم. معاكم مرة تانية محمد عبد الهادي. النهاردة هنتكلم ليه الناس بترجع من الإمارات رغم اللي وجود شغل كتير جدا، بس ستيل الناس بترجع تاني بلدها وما بيلاقوش شغل. بس خليني نوضح بس حاجة في الأول، إن السفر مش ضمان، أو اللي هو في ناس كتير بتنجح وبتيجي البلد فعلا، وفي ناس أكتر بيرجعوا وبيبقوا خسرانين من تجربة السفر ذات نفسها. هل هو فعلا مفيش شغل في الإمارات حاليا؟ ليه ناس كتير بترجع أصلا بعد ما يجوا هنا فيزا سياحة وبيحاولوا يلاقوا شغل؟ أحاول أوضح لكم إن فكرة المنافسة هنا يعني شرسة من أكتر مما تتخيلوا، مش موجودة في أي ماركت تاني في العالم كله، ده من رأيي الشخصي يعني. هنا كمية الأجانب واللي موجودين في أوروبا والموجودين من أوروبا ومن أمريكا ومن آسيا، واللي بيجوا يشتغلوا في الخليج عموما علشان مفيش ضرايب. يعني انتوا برضو لو فكرتوا الأسعار اللي موجودة في أوروبا، الضرايب لحد 65% على بعض الوظائف يعني. فهو ليه هناك يشتغل 9 ساعات ويفحت نفسه في الشغل زي ما بيقولوا، وفي نفس الوقت الحكومة ترجع تاخد منه ضرايب؟ طب ما أنا أجي هنا واشتغل هنا تمام في بيئة عمل أحسن واخد مرتب أكتر من غير ما أدفع ضرايب. فده لأن تاني هو بس مش العرب أو المصريين هم اللي بيجوا هنا. دبي هب للعالم كله. لما تيجي تشوف وظيفة مثلا على لينكد ان محطوطة بقالها اسبوع، هتلاقي 1000 بلس حد عمل ابلاي على الشغل ده وقدم اصلا على الشغل بيبقى لسه محطوط بقاله 24 ساعة، وبتلاقي الاف الناس مقدمين عليه. وطبعا شفنا في الاوبن داي، لو انت مش متابعني على تيك توك ممكن تتابعني هناك، وعلى انستجرام الفيديو اللي انا نزلته عن الاوبن داي الاف الناس واقفين علشان يقدموا على وظيفة واحدة بس. تاني الماركت هنا شرس جدا، المنافسة عالية. طيب ايه اللي انا لاحظته؟ الناس بتسافر من غير اي تجهيز خالص. يعني تخيل انت رايح تتجوز تمام، وصحيت من النوم انا رايح اتجوز، من غير بقى تجهيز، من غير ما تجيب شقه، من غير ما تجيب عفش، من غير ما اصلا تروح تشوف فين عروسه وتتكلم معاها. نفس الفكره بالظبط. الناس بتسافر من غير ما يكون عندها انجليزي او خبره حقيقيه، بيكونوا لسه متخرجين وعايزين يشتغلوا في مجالهم، ما عندهمش حتى كورسات، ما عندهمش حتى لينكد ان، ما يعرفوش اصلا ايه الاوتلوك. يعني في حاجات كتير جدا هم ما يعرفهاش وعايزين يسافروا. اسهل حاجه في السفر هو السفر ذات نفسه. يعني انت عشان تسافر هي اسهل حاجه، احجز يا عم التيكت، اعمل الفيزا، هات فلوسك وتعال اديك سافرت. بس الفكره بقى بعد السفر، الخطوره اللي بعد السفر، هل انت فعلا هتسافر وتشتغل؟ ومعظم الناس تقول لك انا عايز اشتغل اي حاجه. كميه ناس بتبعت لي رسائل انا عايز اشتغل اي حاجه. ايه هي اي حاجه؟ ما اصل مش انت لوحدك عايز تشتغل اي حاجه، في ملايين من الجنسيات التانية بيتكلموا انجليزي احسن منك تمام، بيعرفوا يتكلموا من الناس احسن منك، عندهم خبره اصلا في شغل اعلى من اللي هم هيشتغلوه اللي هو اي حاجه دوت، وانت ما عندكش. فمش انت لوحدك بتدور على اي حاجه، ناس كتير جدا بتدور على اي حاجه. الحاجة التانية اللي هنتكلم عليها اللي هي تكلفة الزيارة لشهرين. دلوقتي احنا في 2000 بداية 2026 تمام. انت عايز لك 200,000 جنيه، 200,000 جنيه اقل حاجة علشان تيجي هنا وتبقى قاعد وبتدور على شغل. لان انت هنا هتبقى لوحدك تمام، محتاج مكان كويس تقعد فيه علشان نفسيتك اصلا تبقى كويسة تمام. ودي حاجة هنبقى نتطرق ليها فيديوهات تانية، النفسية وانت بتدور على شغل. الواقع من هنا هنقلهولك برضو. ال 200,000 جنيه دول اللي هو مثلا احنا لو قلنا تقريبا زي 15,000 درهم او 10,000 درهم تقريبا، او 15,000 درهم، ده برضو مبلغ ليه جنسيات تانية كبيرة، او انت كمصري المبلغ ده كبير عليك جدا يعني. فانت بالمبلغ ده انت ممكن تجهز نفسك خلال سنة تجهيز عالمي وتيجي هنا تلاقي الوظيفة بتاعتك. والفكرة برضو انت لازم تبقى جاي مهيئ نفسيا، اللي دي تجربة او زي مشروع، تكون عندك برضو بلان بي. ايه بلان بي؟ اللي هو انت جاي هنا كتجربة او سياحة، لو ما لقيتش شغل يكون عندك بلان بي تانية موجودة في مصر، واللي انت ممكن تخسر فعلا. كل ما انت هيأت لنفسك كده كل ما انت عرفت تتجاوز الفترة ديت لو انت ما لقيتش شغل طبعا تمام. ايه اللي محتاج تعمله قبل ما انت تسافر علشان خلينا نقول ان انت تبقى جاهز نسبيا تمام؟ طبعا انت لو بتتكلمش انجليزي ما تفكرش ان انت تسافر. دي رقم واحد. طور مستوى الانجليزي بتاعك. ما بقولكش اتكلم زي النيتيفز، لا، اتليست تقدر تعمل كوميونيكيشن مع الناس، عشان اللي هيعمل لك انترفيو هيكون مش بيتكلم عربي. يعني معظم الشغلانات
مش بيتكلموا عربي، هيكونوا ناس بتتكلم انجليزي. تاني حاجة الناس الخريجة، اشتغل في بلدك الاول واكتسب خبرة، تمام، علشان مش هيقبلوك هنا من غير خبرة. ده رقم واحد. تاني حاجة، تمام، اقبل بمرتب اقل في الاول، مفيش مشكلة لو انت لسه موجود في مصر او في بلدك. ليه؟ لان بيئة العمل او الشغل، احنا ما بندورش على خبرة في الشغل بس لوحديها، لكن انت هتبدأ تتعامل مع الناس، هتشوف مديرين، هتعرف قد ايه الناس كويسة قد ايه الناس وحشة، فدي خبرة بذات نفسها انت المفروض تدفع فيها فلوس اصلا عشان تتعلمها، اللي هي الخبرة العملية من اي شغل. حاول تبدأ تستخدم الاي اي، وتحاول تاخد كورسات في مجالك عن طريق الاي اي. يعني هو بيشرح لك اي حاجه دلوقتي انت عايزها، يعني مفيش حاجه ما يقدرش الاي اي ما يعملها. لازم تجهز سي في كويس، ويكون عندك لينكد ان بروفايل كويس، وما تنساش اللينكد ان لازم يكون مطابق مع السي في بتاعك. لو انت مش عارف الحاجات دي خدمات احنا بنقدمها بجانب برضه تدريبات وكورسات للتجهيز هنا لدبي. كلمنا او ابعت لنا رساله وهنساعدك فيها. في بعض الخطط او الطرق التانية الامنة اللي انت تقدر تسافر بيها مش عن طريق السياحة. في شركات توظيف، وفي شركات كتير بتنزل لبلاد معينة زي مصر مثلا او المغرب، بيعملوا اوبن داي وهم بياخدوك من هناك. فانت لازم تتابع الشركات دي، وانت هنا ما بتدفعش اي حاجة خالص، بتكون حاجات بسيطة يعني. وطبعا هم بياخدوا منك كوميشن صغير، بس انت بتبقى رايح وضامن اللي انت هتلاقي وظيفة، مش هتضيع فلوسك ووقتك. انت هنا بتبقى جاي وعارف اللي انت فعلا في وظيفة مستنياك. اخر حاجة حابب اقولها لك، الدنيا هنا مش سهلة، انت لازم تجهز السفر. زي ما قلت اسهل حاجة فيه هو السفر ذات نفسه، الفعل ذات نفسه، بس لازم تجهز نفسك قبل السفر، وتكون عامل خطة اول ما توصل من السفر هنا في الامارات انت مفروض تعمل ايه. نفس الفكرة بالظبط، مفيش حاجة هتيجي بالساهل الا لو انت عملت فيها جهد ووفرت وقت لنفسك. عادي ما تقلقش لو الدنيا ما ظبطتش، دي مش نهاية الدنيا. ارجع تاني وحوش فلوس تاني واشتغل اكتر، وتعلم من اخطائك ومن اخطاء الاخرين، وكل حاجة مكتوبة وكل رزق مكتوب لك انت اكيد هتاخده، وما علينا الا السعي. كان معكم محمد عبد الهادي، وما تنسوش تتابعوني، انا بنزل محتوى دايما عن مجال الفنادق وازاي تشتغل فيه، ولو حابب تسافر دبي ايه اللي تعمله وايه اللي ما تعملوش. سلام عليكم.